تاعنا تاع برودوي تسمى اي حاجه يسحقها الكليون باش يخدموا صالح تاع لي غاطو ولا منا. هذا عندنا لي زاروم لي باتارون. لي زاروم فيها غير كو، لي باتارون فيها كو او ميم طون كولور. منا عندنا لي كونفيتور بوري، لا كريم فريش، الحسل، تسمى اي حاجه في الكاطو ولا هذا فوندون جيلي غلوكوز، سوبر كريم، بير دو كاكاوات، هذه صوص شونتي، لا كريم فريش. زيدو منه الحسن عندنا وجدان ومرجان. هاد الخطره خرجت لا مارك جديده بالك سمعوا بها اسمها نسيله مع داك وهي هذاك كي بدات هذه سيتوندا فام زعما تري سيريو بدات فيه هذه، ونتمنى لها ان شاء الله ان شاء الله يا ربي التوفيق في المشوار ان شاء الله. هذه عندنا لا كريم فريش او بلا صديق كاين يستعملها في لي غاطو وفي الماكله. واه كاين بزاف. عندنا حلوه التوك مي فيها ليغو بيستاش شوكو اموند. عندنا كريم كراميل طوفيه. هاد العام باسكو الناس اللي ما كانش الناس اللي قطعوها كاين غير ناتور عليها شويه لي كليون غبنوا خدموا لنا هذه طوفيه في بلاصتها مي مش شغاله الحمد لله. بانت لي فيها شويه كو تاع قهوه لا كو كابريس ولا كافي ولا شي باسكو ديجا شريتها من قبل عجبتنيش بزاف. فيها ليغو عندنا طوبين تاع كريم وهذاك شو كان ها صوص. عندنا سوكر دونتيل، عندنا الارجون سوكر دونتيل هذا، عندنا البلو ميم عندنا سوكر دونتيل بودر اون بودر. بصح كاين اللي ما يعرفوش كيفاش يتحكموا في لي كونتيتي باش يخلطوا سي بوغ سا يشرو هكاك واجد ثاني واجد خير باسكو دي فوا يغلطوا ولا تاع الشباب يحط لها كاع نيشان تروح سيرو. عندنا السيرو نونو وعندنا الفانوكو اللي يخدموا به الشربات و اسيد سيتريك. عندنا لي بيسكوت لي بودوار ما فيهم لي غو شوكو اورانج فريز. هما لافانين نشوف فيهم تاع هادو لي زاطاش يديروا بهم ديكوراسيون في لي سيرفيات ولا يحكموا بهم ولا في لي غاطو ولا في لي سيجار ولا يديروا لهم بالدونتيل ويحكموهم بلي زاطاش فيهم ادوري اغلى. منا انا دايرين لي فيجي ساك حلقوم لي سيريس كونفيت رمايسات توت لي بيبي دو شوكولا. شغله انا شويه مونك في السلعه باسكو كانت عندنا بيريود شويه فوتنا ايامات لا شارج وكلشي. هذاك اليوم ان شاء الله غادي نبداو باش نديشارجو السلعه اللي خاصنا باسكو خصنا بزاف صوالح. معليش عندنا لي بول العقاش عندنا من الصغير حتى للكبير تما عندنا من الزيرو وفيه الزيرو فيه الان فيه الدو فيه الترو فيه الكاط. 5 هو الكبير كاع هذا نورمالمون العقاش هذا هو. عندنا الصغير كاع هما منا صغار. هذا السكر كريستال هذا يجي كولور واه يديروا به ديكوراسيون داكور كيما سكرو كاع بصح هذا فيه لي كولور. من ميم عندنا لي سيغارو كاين اللي يجو فوغي وكاين اللي يجو سين. عندنا هادو فوغي نسكويك هذيك فوقها نسكيك تاع قهوه تاع الدراري هادو ما يبغوا الشوكو. عندنا لي كابريس السكر عندنا السكر روج سكر مورسو سكر بلون نمليها. عندنا لي شوكولا كملوا منها كملوا منها ندور. وهادو هنايا لتحت هادوك لي فون كارطون بافي دومي بافي وفلغون ميم فلغون عندنا بالنمر كاين كاع لي موديل كاع لي كولور كاع لي طاي كاع لي كلش كاع لي ديمونسيون بلوتو. عندنا منا الومنيوم تاع الغاز منا طوفيه كاين لي باتيسري اللي يخدموا بالكونتيتي تسمى ما يقدش يدير وحده تاع 250 500 غرام اللي يقلا حاجه تاع 3 كيلو ولا باش يخدم فيها. عندنا كول اليمونتير لا كول اليمونتير هادي. عندنا غليسيرين وتيروز يستعملوهم في الباطا سكر تيلوز. عندنا تيلوز يقصح لا باطا سكر واه غليسيرين يطلق الصحه يطريها. ميم لي باطا سكر عندنا بلا مارك خدموا بلا مارك تور. عندنا لاسبان وعندنا سالاجين. عندنا شحال من هادو منا سي دي كيسات سوفيريزي. ميم لي كيسات سوفيريزي عندنا بلا موديل. عندنا لي كيسات نورمال وعندنا لي كيسات سوفيريزي اللي يدخلوا للفوق صديق كل واحد وشي يبغي يدير يبغي ديريكت وكاين اللي منا
من ثاني هادو ثاني قاعد كيسات سوفيريزي. عندنا هذا بخاليني تاع الشوكولا اللي يخدموا في هذا. الفيتين هذا بخاليني. صح بوغ لا فايتين. فوالا الشوكولا تجي باسكو دي فوا ما كانش كاين وحده اللي ما عندهاش الروبوت تاعها اللي ميكسي غايه ليسونسي باش تجي هنايا تشريها هكاك خير. لا فايتين دوك ندير هكا الشوكولا كريم تيراميسو والفلون كاع بليكو. بعدين انا لا باتا سكر ثاني. عندنا باتاسك، عندنا بات دو شيف، عندنا وجدان وعندنا فيزيون وعندنا كان. هادو لي باتا تارتيني جايه بلون. وهي عندي بس من الميزان ولا لي دراجي. وهنا عندو تحت هادو هنا تحت عندنا شوكولا لي بيبي دو شوكولا كاكاو باتاسو. يجي حاجه كبيره ما نقدرش نديروها فوقها باسكو اللي تحتك شغل يقدر يفدها الكليون. نيشان تجي خفيفه. يعطيك الصحه. من كاع دي بات دو شيف عندنا لارتيستو ثاني باتا سكر، عندنا لا فاني شانتيي، عندنا بات دو شوكولا. شانتيي مليحه هذه انا نديرها هي مرجان وهلا بلو هي المليحه كاع. ميم في لا شانتي كاين لي مارك، كاين كريستال، كاين لوتوس، كاين فيزيون، كاين بزاف تاع انا تعجبني هذه مرجان هي مليحه انا تعجبني دائما يوتيليزيها غير هي. عندنا باتاسيف تاع لاسبان تجيب لي كولور واه فيها الغوز فيها الموف ها هما كاع لي كولور كاع لي كولور بلا ما يضلوا يديروا لها كولورون واه ما تكون واجده لا كولور. وعندنا الشوكولا باتا كلاص. مام دي فوا ما نعرفوش كيفاش نتحكموا في الكولورون سي بوغ سا تشريها كولوري تشريها واجده خير تقولي غير تبلاصي نتيا في لي موتيف. هادو كاع لي كولور ياك هادو كاع لي كولور تاع باتاسيف. عندنا تاع 1 كيلو وعندنا تاع 500 غرام. من هاد الجهه دايرين الشوكولا الزبده لا الشوكولا هذه مليحه انا شفتها هاد الخطره مليحه فريغو ميم مليحه تاكليها تاكليها مليحه. دي فوا على حسب اللي يقول لك زعما هي خير. انا عجبتني الشوكولا اولي ما هي المليحه كاع ماشي هادو اللي فيهم هكا كنوازات. وعندنا نوار هذه هي اللي هضرت عليها هذاك فريغو لا ماركه. ميم الوجدان مليح بصح الوجدان سبيسيال غير لي كاطو تقدريش تاكليوها. لا ما تقدريش تاكليها زعما كلاصات دو شوكولا. انا هادو لي شوكولا لا باتا سكر الفلون عندنا لي باركات الومنيوم بابي كرافت. زعما عندنا لي بواط بافي دو مي بافي تاع لي طارت. هذاك اللي هي كابريس والسكر. هذوك تما هذاك معجون تما اوازيز جاي شغل فيه جلجلان وفيه باش يخدموا مخروج يجي واجد. يعطيك الصحه بلا ما يضلوا يديروا له في الصوالح يكون واجد. وهذيك اللي تحت دايرين لا شونتي تاع غروند كونتيتي. فوالا كاين دي فوا لي كليون لي باتيسري كبار ما يبغوش يدي كيلو زوج كيلو. عندنا ديطاي ومنا دايرين بلي ساشي كبار. منا هذا عندنا فيلم اليمونتير عندنا الومنيوم بابي كويسون عندنا وافا وعندنا وداد. عندنا لي سيطاس بصح هادو انا جو بريفير سورتو الومنيوم و بابي فيلم جو بريفير نشريهم كبار خير. فوالا باسكو باش يقعدوا باسكو يشدوا بزاف خير من هادو. سي فغي البري تاعهم طالع بزاف على هادو اللي منا صغار بصح حتى ولا يشدوا لك في بلاصه ما تشري دو فوا ولا فلاص سورتو كي تكون عندك كلهم طيبين الدراري كلهم يدوا معاهم بورطمونجي تاعهم يشد غاية ميم في كوزينه وسحقها كيما قلتي. فوق عندنا لي بواط وتاع بافي دو مي بافي. لي بواط هادو كامل كبار تاع لي طارت تاع لي طارت كبار. لي بواط تاع ويدين كيك ماهمش كاينين شغل انا دايما لا كوموند تاع ولا ما كانش. لي بواط تاع وهادو هنا كاين هادو تاع اللي هضرنا عليهم قبيله تاع لي بوب كيك. منا عندنا هادو لي فلور صغار عندنا ناكري فيه لي كولور على حسب لو كلاصاج دو شوكولا. كاين في الغوز في الدوري في الارجون في البلون في النوار في الكويف. هادو ناكري هذا ناكري خويا جديد هذا هو لا ميور ناكري. شتا هو راني نشوف فيه دروك حاجه كاليتي زعما فيش لي كول راني نشوف فيه دو ولا 3 فيه هكا فيه الموف هما لا زوج تاع لي كول هي البلون فيه الغوز زعما فيه لي كولور فيه بصح ماهوش ديسپونيبل ماهوش ديسپونيبل هو فيه لي كولور. ملي ثاني ميم نبيعو لا ليفور ونبيعو لا فاني بلي باكي نبيعوش غير الالومنيوم هذا كبير هذاك تاع 200 متر تاع الالومنيوم جو بريفير هذه لا مارك وافا لا ميور مارك هي وافا. انا جو بريفير وافا هي زعما هي الماركه مليحه ميم الاخرين مليحه بصح وافا توجور حاجه كي تكون جديده وتكون هي هذا هنا سيدي لاكول اليمونتير ديجا هضرنا عليها. هادو منا عندنا لي فلور تاع باتا سكر
بلي موديل ولي كولور سا ديبون على حسب الموديل تاع الكاطو. شفنا هادو وهنا منا عندنا الميزان، بلاصه هذه تاع الميزان عندنا لي شوكولا، الفيرميسيل، دراجي كرافا. الفيرميسيل ديجا شتي كي تشوفيه خرجت اون كولور، راني نشوف روز البرون بلو. هادو سي دي بو دو شوكولا، هادو شوكولا فوق يدخل بالكوفيت. هادي دراجي كرافا كيبغيو يخدموا لي ديري لي طاكس ولا هادي شوكولا. هادو سي دي تاني، هادو سي تاني سي دي بول غير سوفلي. عندنا في كبير وعندنا في صغير. واه عندنا هذا اللي دراجي تاع بيض السماع داخل فوغي بلي زاموند. عندنا هادو تاني، هادو فيهم دي غوب سا ديبون فيغ بوم بلو روز. هادو فيها لي غوب. ميم هادي الشوكولا فيها الداخل نوازيت، تاني حاجه شابه بزاف. وهذا غير سوفلي. منا راكم تشوفوا عندنا لي فلور تاع باطا سكر لي موتيف هيها لي بوكي دي فلور تاع باطا سكر يخدموا بهم لي بيس مونطي. عندنا لي بوكي وعندنا ثاني لي فلور روزا الصغار. من هنا عندنا لي دراجي لي سمارتيز. لي دراجي عندنا بلي كولور. شوفي نسيي بالك تكبر. من هنا عندنا لي دراجي في الغوز في البلو في البلون. كما كنت نقول لكم بلا كي تكون صوالح تاع النفاس عندكم ميم لي دراجي عندنا في الغوز والبلون والبلو. واو وارجون ثاني. لا هذاك ماشي، لا هذاك عقاش كيما قلت لك دروك من هي عندنا فايتين، عندنا تيراميسو، عندنا لافاني 13% 9%، عندنا لي باطون دو شوكولا، لي باستيل دو شوكولا. هذوك لي فلور، هذوك دي فلور سي دي فلور دو باتاسيو. وهذوك الفلور عندنا لي فلور باش ندير بهم ديكوراسيون في لي بلا تاع لي غاطو ولا. عندنا السكر اون غران، غيزان، كوكاو، اللوز. لو سكر غانيول عندكم. فوالا. وعندنا السكر اون غران اللي يجي في البريوش لامور. هذا وريك اختي نجم واحد تبغي ندخلوا الداخل لا صبغي هكا ماشي راهي. عندنا لي سمارتيز لي دراجي اللي عندنا اموند، عندنا في الغوز والبلون بلو موف. ميم عندنا لي موديل داخل نبيعو تاني لي ساشي لي كوير بلاستيك تاع لاكريم نورمال، لي غوبلي كارطون، لي باي. ميم عندنا دي غوبلي سبيسيال تاع كابوتشينو. هادوك لا من الفوق. فوالا كيقولوا منا عندنا ترونسفير تاع الشوكولا. ترونسفير شوكولا حنا بينتهم. يطابوا فيه الشوكولا تاعهم تكون دايبه يجوها تبرد ومن بعد يخرجوا هادو لي موتيف اللي راهم هنا. كاين بزاف تاع لي موديل ها، وكاين بزاف تاع لي كولور ثاني. وهادو بلاتين صديبون ديكور صديبون في بلاصه الناس اللي هو. عندنا هادوك لي بيت فروي يديروا فيهم في لي سالاد ولا هما فوق دايرينهم. سي بون.